يسعد صباحكم، كيفكم؟ رح نعمل اليوم من سناسل مع حامض وتوم، كتير طيبين مثل طعمة النخاعات طعمتهم. هلا عندي سناسل حطيتهم بقلب مي، هلا بدي احط لهم بصلة وحامض وورق غار وفلفل اسود حب وحب هيل، وبغليهم على النار تقريبا شي 20 دقيقة لحتى يستووا. وهلا بنشيلهم هيك من المي، فيكن تخلوهم طوال وفيكن تقطعوهم. شايفين كيف استوت هلا على الاخر، بس بدنا نقليها. هلا بحط بقلب مقلي شوية زيت او زبدة، توم وفرمت حار اخضر، وبدي احط شوي حار ناعم احمر، بنقليهم شوي مع بعضهم. هلا بنحط فوقهم السناسل، كتير طيبين مثل طعمة النخاعات. بنقليهم شوي وهلا بنحطهم بالصحن وبنعمل حدهم حامض وتوم، فيكن تحطوا الحامض وتوم فوقهم. صحتين وهنا.